في زمن بعيد وفي عرض البحر الواسع تحركت سفينة تحمل قوما أرادوا النجاة، فانقسموا فيما بينهم، بعضهم في الأعلى وآخرون في الأسفل. ركبت السفينة وهي تمضي وسط الأمواج، لا أحد يفكر في شيء سوى الوصول، فكل منشغل بما معه، وكل يظن أن له من الراحة نصيبا ومن السلامة قدرا محفوظا. الذين في الأعلى تمس وجوههم الشمس كل صباح وتداعب أجسادهم نسمات البحر، يرون الأفق صافيا والريح مواتية والماء بعيدا عنهم لا خوف منه. والذين في الأسفل لا يرون السماء ولا يشعرون بالنسيم، يسمعون وقع الخطوات فوقهم ويشتمون روائح الخشب الرطب، ويتحسسون في الظلام جدران الأمل، يبحثون عن شيء لا اسم له لكنه يشبه الاطمئنان. مضت الأيام والسفينة تشق طريقها، لا أحد ينظر في عيون الآخر، ولا أحد يسأل ماذا يحتاج من في الجهة الأخرى. لكن السفينة رغم ثداتها لم تكن عمياق، كانت تشعر، وكان الخشب في صمته يعرف أن الماء لا يفرق بين من فوق ومن تحت. في إحدى الليالي حين هدأ كل شيء، جلس بعض من أهل الأسفل في الظل يتحدثون بصوت خفيض. لم يكن في الأمر تمرد بل تعب من التكرار. قال أحدهم: نحن لا نطلب الكثير، فقط ماء. قال آخر: كم مرة صعدنا وطلبنا، وكم مرة نظروا إلينا كأننا عبء. ثم صمتوا وقلوبهم وحدها واصلت الكلام. كان البحر قريبا منهم، أقرب من أي وقت مضى. لم تكن بينهم نية للإفساد بل توق للراحة. فتحت أيديهم بابا صغيرا في الخشب وقالوا: إن أخذنا حاجتنا من تحتنا لن نؤذي أحدا. ومرت اللحظات الأولى والماء يتسلل بخفة. لم يكن طوفانا بل خيطا صغيرا لا يخيف. ضحك بعضهم وقال أحدهم: انظر، ها هو الحل. لكن الماء حين يفتح له الباب لا يعرف المزاح. وفي الأعلى كانت الحياة تمضي كما اعتادوا، لا أحد ينظر إلى ما تحت قدميه، ولا أحد يسمع غير صوته. والسفينة التي كانت صامدة بدأت تصدر صوتا غريبا، خشبها يئن وجوفها يرتجف، ولم يفهم أحد السبب. ثم جاء من ينادي: الخرق اتسع والماء لا يعود حين يفتح له الطريق. ركض الناس، اجتمع الجميع، تداخلت الأصوات وتعالت النداءات. بعضهم حاول أن يسد الخرق، بعضهم صرخ، وبعضهم وقف صامتا كأن الصدمة جمدت اللغة داخله. لكن الوقت لم يكن كما كان. لم يسأل أحد من المسؤول، ولم يكن هناك وقت للوم، فالفيضان لا يحترم النقاش. بدأت السفينة تميل. الذين كانوا في الأعلى وجدوا الماء تحت أقدامهم، والذين في الأسفل صاروا وسط دوامة لا ترحم. أصبح الجميع سواء في المصير. في ذلك المشهد الأخير لم يكن في الوجوه شماتة ولا في العيون غضب. كان في كل وجه ألم واحد، أن كل شيء كان يمكن منعه لو أن أحدا تكلم أو سأل أو خاف على الكل كما خاف على نفسه. لكن السفينة حين تخرق من الداخل لا تفرق بين يد خرقت ويد سكتت، تغرق فقط. وحين غاصت السفينة في عمق البحر تفرق الناس، بعضهم تمسك بقطعة خشب، وبعضهم غاص تحت سطح الماء ولم يخرج. كان الصوت الوحيد هو ارتجاف الأنفاس، وصمت ثقيل يملأ البحر كأن العالم توقف. لم يكن في البحر شاطئ قريب ولا يد تنتشل، لكن هناك من سبح عكس التيار، وهناك من انتظر معجزة. قال بعضهم: أنى لنا النجاة وقد غرقت السفينة. لكن صوتا في داخل أحدهم قال: السفينة كانت مجرد وسيلة، أما النجاة فبيد الله.
وبينما هم على هذا الحال تذكر أحدهم آية كان قد سمعها قديما: وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. فأدار وجهه نحو من بقي وقال: إن كنا قد سكتنا عن الخطأ في السفينة فهنا لا بد أن نتكلم. وهكذا بدأت قصة جديدة، ليست عن غرق السفينة بل عن بناء أخرى، سفينة لا يقسم أهلها إلى فوق وتحت، ولا يمنع فيها صوت ولا يكتم فيها وجع، سفينة أساسها العدل وشراعها الصدق ومرساتها في قلب الله. وبدأ العمل، لم يكن هناك أدوات ولا أخشاب كافية، لكنهم وجدوا في الصبر طاقة وفي الإيمان مادة لا تفسد. اقتطعوا من ذكرياتهم أعمدة ومن ندمهم حبالا تشد السفينة الجديدة. كانت كل لحظة مرت على السفينة الغارقة درسا يوضع هنا، في ركن، في زاوية، في مسمار. وبينما هم يبنون تغير الناس، تغيرت أعينهم، لم تعد ترى فقط بل تبصر، لم تعد تسمع لترد بل لتفهم. ذات مساء جلس شيخ منهم وقد اشتعل رأسه شيبا ونظر إلى البحر وقال: كنا نظن أن الصمت حياد، لكن الصمت خيانة حين ترى السفينة تخرق وتسكت. فبكى من سمعه، لم تكن دموع ندم بل دموع تطهر، دموع أمل. وبينما ترتفع ألواح السفينة ولد بينهم شعور لم يعرفوه من قبل، شعور الجماعة، شعور أننا إما ننجو سوية أو نغرق سوية. وسمع أحدهم آية تتلى من بين الخيام الصغيرة التي نصبوها قرب الساحل: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. فابتسم وقال: هذا هو شراعنا الجديد. وبعد أشهر من التعب والعرق، من الليالي التي لم تنم، ومن الأيام التي كانت أثقل من الصخر، ارتفعت سفينتهم الجديدة. كانت خشبة خشبة، حلما حلما، قطعة من القلوب. وعند شروق شمس لم يروها مثلها من قبل دفعوها إلى البحر. لم تكن تشبه التي غرقت، لا في هيئتها ولا في روحها. كانت تحملهم جميعا، لا طبقات، لا فوارق، لا صوت أعلى من آخر. وبدأت الرحلة. لم يكن البحر كما عهدوه، كان أقسى والأمواج أعلى، لكنهم كانوا أكثر ثباتا وأكثر يقينا أن ما يبنى على العدل لا تسقطه الريح. واجهتهم العواصف، اشتد بهم الموج، لكنهم لم يصرخوا بل تماسكوا، وقفوا جنبا إلى جنب. من كان أقوى أمسك من تعب، ومن كان يائسا ذكره غيره بآية النجاة: فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. وتمايلت السفينة لكن لم يسقط منها أحد. وللمرة الأولى شعروا أنهم لم يكونوا يفرون من البحر، بل كانوا يسيرون فيه نحو شيء، نحو معنى. وكانت في قلوبهم يقين واحد، أن النجاة ليست في السفينة بل فيما تحمله السفينة من نفوس صلحت وقلوب طهرت وأيد تعاونت. وفي فجر يوم لم تكن له ملامح سابقة لاح البر في الأفق. كان الشاطئ هناك لكنه لم يكن عاديا، كان النور منبعثا من اليابسة كأن الأرض نفسها ترحب بهم. اقتربوا شيئا فشيئا، كل مجداف في الماء كان ينبض بالحياة. وحين لامست مقدمة السفينة الرمال لم يصرخ أحد، لم تطلق الزغاريد، بل خيم صمت عميق يشبه السجود. نزلوا واحدا تلو الآخر، أقدامهم تغوص في الرمل وعيونهم تغوص في السماء. ثم جلسوا. لم يكن هناك قصر في الانتظار ولا كنوز، لكن كانت الأرض طيبة والهواء نقي والسماء فوقهم زرقاء بلا غضب. وهناك
عند أول شجرة ظل جلس شيخهم وقال: ما غرقت السفينة إلا حين قسم أهلها، وما نجونا إلا حين توحدنا. وبكى الجميع، ثم سمعت تلاوة هادئة شابة بصوت رخيم تقرأ: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. فابتسم شيخهم وقال: لم نكن نبني سفينة، كنا نبني أنفسنا. وهكذا تنتهي القصة، أو ربما تبدأ.